السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه؟ كي دايرة الصحيحه؟ كلشي بخير؟ نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. الله يسهل عليكم ويعطيكم داكشي اللي تمنيتو ويخلي لكم معز عليكم والديكم ووليداتكم اللي ميتين ليه الوالدين ديالو، الله يرحمهم ويوسع عليهم ويعطيكم يا ربي البركة في الصحيحة وفي الارزاق وفي الوقت. ومهم هذا ما كان، الله يعطيكم داكشي اللي تمنيتو. نبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. المهم بديت الفيديو من عند الطبيبة. مشيت اليوم عند الطبيبة دوزت. المهم الطبيبة على ما اظن معروفة في تطوان، بالطبيبه القوريه. المهم حقاش هي ماشي مغربية. المهم مشيت دوزت عندها على اساس ان معدتي ضراني، كضرني المعدة وعندي الم في الجنب ديالي، ومشيت عندها. المهم مشيت عندها، قالت لي الله ينجينا وينجيكم انه عندي الحجر في المرارة، فخاصها عملية. وقالت لي عندها شك انه احتمال تكون عندي جرثومة المعدة، وصفتني للتحاليل. المهم خرجت من عندها مشيت كنجري للتحاليل، درت التحاليل. ما نعاود لكمش الصدمة. تصدمت صدمة كبيرة، ولكن الحمد لله. داكشي اللي بغى ربي مرحبا به، قدر الله وما شاء فعل، مرحبا به. ما خديت الامر برحابه صدر، الحمد لله. ما عندنا ما نديرو، هادشي اللي قسم الله، الحمد لله به. ما طاحتش لنا العزيمة اختي، ما طاحت العزيمة، ما تمرمدنا ما حتى حاجة، ولكن قلنا الخير فيما اختاره الله. المهم جيت اختي للدار، بديت بالغدا هو الاول نديرو بعدا ما نعتقو به ريوسنا. خديت هنا شي شوية ديال الدجاج، درت ليه التوابل العادية، ثومه وملحه، بزار، قزبر، معدنوس. المهم التوابل ديالي العادية، شوية ديال الثومه والحامض مصير وصافي. شحرتهم شي شوية مزيان في الماء حتى تشحروا، ومن بعد زدت لهم البصيله وزدت لهم كذلك شي شوية ديال البطاطا وشوية ديال الخيزو. المهم المريقه ولا كنقولوا مريميطه عادية جدا. المهم قبل عليا خايتي. صافي سديت على مرقت عليها وسديت، غطيتها خليتها طيب على خاطر خاطرها، مرقتها بالماء وغطيتها طيب على خاطرها حتى طابت. ندوزو دابا الباربا. بما ان ولدي عنده فقر الدم فانا كندخل له الباربا بزاف في النظام ديالو. المهم هنا خديت باربا حكيتها، تندير لها واحد الكاس ديال الماء اولا جوج كيسان ديال الماء على حسب الكمية ديال الباربا، ملحة وواحد المعلقة ديال السنيده وشوية ديال الزيت البلدية. صافي الا كانت حلوة فما يحتاجش. ايوا هذا ما كان، هذه هي الغديوه ديالنا. ديك الباربا من بعد ما طابت درت شليضه هكا ديال الخس وهذا والمريقه ديالي، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. نط اختي للكوزينه ما عندها لاين علينا، هذا ما كان. واخا الانسان كي كنقول واخا عرفت انني مريضه، واخا المهم ما الدنيا ما وقفتش هنا، الحمد لله كاين العلاج. ربي كبير غادي يدير لينا ربي شي تاويل ديال الخير، الحمد لله. المهم على ما قالت لي الطبيبة انه العملية راه ما صعيبة ما حتى شي حاجة، ولكن واخا هكاك فانا في الوقت الراهن ما كنظنش انني غادي نديرها، حتى نشوف شي طبيب يكون جراح يكون مزيان او لا. المهم من هنا لتما يحن الله. المهم هو ان الانسان ما يتحطمش، ما وقفتش الدنيا، غادي نوض وغادي نكمل طاقة ايجابية وما نبقاوش هكاك سلبيين. صليت المولانا وطلبت منه انه يشافيني، وكنصلي وغادي نبقى نطلب مولانا هو اللي تيشافي ماشي شي حاجة اخرى. الله يشافي كل واحد مريض او لا عنده شي حاجة ضارة في خاطره او لا في قلبه، كيف ما كانت تكون. الله يقضي حوايجنا وحوايجكم، هذا ما غنقولوا. اللي عندها شي وصفه ممكن انها تفيدني بها في جرثومة المعدة، لانني من بعد راني درت التحليله وخرجت لي بان vraiment كاينه جرثومة المعدة. اللي عندها شي حاجة باش تفيدني بها الله يسهل عليكم في التعاليق. اللي عندها شي حاجة كذلك باش تفيدني حتى من الناحية ديال الحجر في المرارة، هو كاين حجر كثير وصغير، تفيدني فيها الله يرحم لكم الوالدين. ايوا المهم هذا ما كان. نطختي لكوزينتي بطاقة إيجابية وصافي، رمينا علينا الهم حطيته كي كنقولوا حطيت الهم بين مولانا، بين يدين مولانا. ونطختي لداكشي اللي تابعني.. ما نقولوش يا ربي راه عندي المرض، وانما يا المرض راه عندي ربي. كنقولوا يا هم لي رب كبير وليس يا ربي لي هم كبير. هذا هو مبدئي في الحياه. لحت عليا الهم، وهذا ونطختي الكوزينة ديالي. كيف ما شفتوا، غسلت الماعنات، رديتهم بلاصتهم، مسحت البوطه ومسحت حتى داك الحوض ديال الغسيل. مشات ليا لافابو ياك؟ المهم مشات ليا السميه. كنخدم هاد مستر بي. مستر بي البنات رائع، l'inox، l'aluminium، اي حاجه، حتى شي طبعه بحال هكا في شي بلاصة في الحيط اولا هكا شي حاجة اللي موسخه، فما نعاود لكمش تيفكها. ايوا جمعت اختي كوزينتي ومسحتها على اساس انني ساليت، فضيت، غادي نخرج منها. واحد الساعة تجيني واحد الصدمة على قد الحال. المهم جاب لي مول الدار خضيره، خاصني نردها للثلاجه. وبما انني خاصني نرد الخضره، صافي نط نيت، صافي رديت كل حاجة لبلاصتها باش حتى حاجة ما تضيع ليا وحتى حاجة ما تخسر. درت كيف ما شفتوا خيزو، دنجال درتهم في الشباكي، والحامض حتى هو درتو في الشبكه. داك الخرشف مع جابو منقي، درتو نيت في بواطه اللي غادي تدخل الفريغو، ملي نبغيه الصراحة غادي نجبدو ونخدم به. البيض حتى هو درتو حتى هو في شبيكه ودخلته حتى هو للثلاجه. بالنسبة للخص، انا هنا كنت خديت واحد الخص علام زويناتو بلدي ديال دوك العيالات اللي كنقول ديال العروبيات تيجيبوه، لقيتو فن وجبتو. غزال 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 البنات. المهم كيف ما شفتوا، تنديرو في زويف وفي ميكا وكنحطو في الثلاجه. عندك دوك الاوراق ديال المطبخ اولا les ziplocs، الميكات، دوك الميكات اللي كيتسدوا، خدمي بهم. ما عندكش اختي، قضي بالموجود. حنا كنقضيو اختي غير بالموجود، هو باش كنقضيو. بنادم ما يكلفش على راسو باش يدير شي حاجه. كيف ما شتي، درت زويف درتو في زويف ولويتو ودرتو في ميكا، ونفس الشيء درتو للنعناع. النعناع عندك حتى بواطه، ممكن تديريه في البواطه الا بغيتي، كتبقى على حسب الرغبه. المهم هنا كيف ما شفتوا، جمعت حاشاكم داك، اكرمكم الله، دوك الازبال، وهزيت شي عويدات ديال النعناع. هزيت واحد الكمية من دوك العويدات ديال النعناع، بغيت نزرعهم، ما عرفتش. المهم غادي نجربوا ديك الساعه، غادي نقول لكم واش نجحت ولا لا. وصافي نط حتى لداك سميتو الفرماج، حتى هو حكيتو. المهم قلت نحكو، من الاحسن انه يكون في الفريغو على انه يكون في الثلاجة باش ما يوقعلوش شي حاجة وصافي. المهم الحاجة اللي حيدتيها عليك راه كتكون حسن. حكيتو ودرتو في بلاطو. داك بلاطو درت له سلوفان ودرتو وتنحك الكمية اللي حكيت كنحطها تما. حكيتو هو وحكيت. بالنسبة لطريقه الحكان، المهم كنحكو، كنحط، تنقطع منه وتنرد الطرف كامل للفريغو باش ما يكرم لياش. حكيت حتى فرماج احمر ودخلتهم البنات للفريغو، وهذا ما كان. هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يعجبكم. وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا ب like وما تبخلوش عليا بالنصائح ديالكم في التعليقات. انا غادي نتسنى التعليقات ديالكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.